علشان تغير نفسك لازم تغير نظرتك ليها. انت شايف نفسك ازاي؟ انا شيماء حسان، واهلا بيكم في حلقة جديدة. حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن ازاي تحب نفسك. قبل ما نتكلم عن انه ازاي تحب نفسك لازم تحدد انت مين في الشخصيتين دول. انت الشخص اللي راضي عن حاله، انت الشخص اللي مقتنع بيها، اللي بيحبها، بيقدر نفسه وبيحترمها، عارف مميزاته وعيوبه ومع ذلك سعيد ومبسوط، ولا الشخص اللي دايما يقول لنفسه انا مش كفاية، شايف العيوب بس، دايما بيركز على نقاط ضعفه، مش قابل نفسه وما بيعملش حاجة غير انه عايش في دوامة المقارنة مع الآخرين. شايف ان التغيير وحب النفس ده أنانية. لو جينا نبص على السبب الرئيسي اللي ممكن يكون سبب في ان الإنسان ما يبقاش بيحب نفسه كفاية ومش بيثق فيها، هو البيئة اللي تم نشأتنا فيها أو من خلال التربية. انه أهلنا كانوا بيعنفونا ان انت شخص مثلا غبي، انت شخص غير يؤتمن، انت شخص ما ينفعش نثق فيك، انت شخص مش كفاية، انت شخص مش ناجح، انت دايما شخصية فاشلة مش هتنفع ابدا. وبناخد جلد في الذات بقى بما فيه الكفاية، وانه اللي اهلنا بيقولوه لنا بنصدقه. ده الطبيعي، يعني اهلنا قالوا لنا كلمات ايجابية بنصدقها، قالوا لنا كلمات سلبية بنصدقها. ولكن مش معنى كده ان احنا نحط نفسنا في خانة اليك ونقعد نجلد في ذاتنا ونحط ايدينا على خدنا او ما نعملش حاجة، او نروح لاهلنا ونقول لهم انتوا السبب في اللي احنا فيه دلوقتي. خلينا متفقين ان اهلنا ما كانوش واعيين كفاية لان هما يحطونا في نقطة زي دي. ولو رحنا قلنا لهم انتوا السبب في اللي احنا فيه دلوقتي، هنستفاد ايه؟ ولا حاجة. ما هو خلاص اللي حصل حصل، الزمن مش هيرجع لورا تاني، كل حاجة تتغير خلاص. احنا دلوقتي ادركنا ان في غلط حصل، احنا دلوقتي محتاجين نصلح الغلط ده، محتاجين نجدد ده، محتاجين نثق في نفسنا اكتر، ومحتاجين ان احنا نكون كفاية عشان نقدر نحب نفسنا اكتر. فلو اهلنا كانوا السبب في الماضي، والبيئة اللي احنا تم نشأتنا فيها ليها جزء كبير قوي في ده، او المدرسة باعتبار ان هي جزء من البيئة بتاعتنا وصحابنا ومدرسين، احنا كنا في اي مدرسة بنتعامل مع اي من الشخصيات، فخلاص ده من الماضي، احنا دلوقتي. فانت اللي مسؤول عن حياتك، عن طريقة تفكيرك، عن حبك لذاتك، وعن نظرة الاخرين ليك كمان. انت المسؤول عن مستوى نجاحك، وطالما انت المسؤول يعني انت قادر على التغيير. كل اللي مطلوب منك ان انت تدي وقت لنفسك وتديها المساحة وتاخد القرار انه خلاص انا ناوي دلوقتي اتغير. صحيح الانسان مش بيتغير من يوم وليلة، ولا هي ضغطة زر وهنتغير، هنحتاج وقت ومجهود، ولكن اهم حاجة نخصص ده ونقرر ده. لو احنا بنتعامل مع اشخاص حوالينا، شخصيات احنا بنحبها، كان صحابنا، زمايلنا في الشغل، اي حد قدامنا، لما بنيجي نتعامل معاه بنتعامل معاه بلطف ولين، ونتعامل بكل بساطة وهدوء، بنكون شخصيات مرنة جدا. هل بنتعامل مع نفسنا زي ما بنتعامل مع الآخرين؟ أكيد لأ. نسترجع بس كده مع بعض حديث أخدناه واحنا صغيرين في المدرسة، والحديث ده كان عبارة عن سطر تقريبا بيقول ايه: حب لأخيك ما تحبه لنفسك. يعني هو احنا المفروض نكون بنحب نفسنا أصلا، المفروض ان احنا بنكون بنحبها، بنحترمها، بنقدرها. وطالما احنا بنحب نفسنا وبنحب ليها كل حاجة حلوة، فعلشان كده احنا هنحب للي قدامنا نفس الحاجة اللي احنا بنحبها لنفسنا، مش العكس. مش زي ما هعامل اللي قدامي هعامل نفسي، مش زي ما هحب ان انا اكافئه يبقى اكافئ نفسي، مش زي لما هجيب له هدية فانا هجيب هدية لنفسي. المفروض العكس. لازم يا جماعة ناخد بالنا انه العكس يا جماعة، والله انه حب نفسك، قدرها، ميزها، اختارها، هديها وكافئها، وبعد كده اعمل كل الحاجات الحلوة والجميلة واللطيفة دي للآخر.
نيجي للنقطة المهمة، ازاي تقدر تحب نفسك وتقدرها. أول حاجة لازم تتقبل نفسك زي ما هي، بعيوبها وبمميزاتها. تقبل أخطائك، ولازم تعرف ان عمرك ما هتكون إنسان مثالي، فتقبلها وركز على كل الحاجات الإيجابية اللي فيها، تعرف عليها أكتر واستكشف مميزاتها. نفسك هي رفيقة دربك، فطورها، غذيها بالمعلومات، نمي موهبتك. وباعتبار ان حب النفس ده مش مجرد كلام بيتقال ولكنه أفعال، فاهتم بصحتك. لازم نغذي نفسنا كويس، ناكل حلو، ننام كويس، نتمرن كويس، نتعلم أكتر، نقرا كفاية. لازم نكون شخصيات مرنة. باختصار، لازم تعرف ان حب النفس ده مش أنانية، ده صحة نفسية. ولازم تتوقف عن الانتقاد وتتقبل العيوب أيا من كانت، وما تحطش نفسك في مقارنة مع الآخرين. وياريت كلام الناس نحطه على جنب شوية وما يبقاش فارق معانا. لازم تكون بتعرف تتناقش مع نفسك وتتحاور معاها. وكمان حب نفسك قوي، لأن نفسك تستحق، وهي الجميلة بكل ما فيها، بعيوبها وبمميزاتها. وأيا من كانت نظرة الناس ليك، فأنت مهم. والأهم من كل ده ان انت لازم تطبق الكلام اللي سمعته او اللي انت سمعتيه. ولازم تسعوا لان انتوا تغذوا روحكم، وان انتوا تكونوا شخصيات لطيفة مع نفسكم قبل اي حد. وبكده يكون وصلنا لنهاية الحلقة. اشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله. كونوا بخير والى اللقاء.